السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أصدقائي الكرام، كل التحية والتقدير لكم. اليوم نتعلم رسم مياه البحر، رسم الشاطئ، مناظر البحر والشواطئ. دايما بتكون من المناظر الحلوة، المناظر اللي بتدي طاقة إيجابية. ومنظر النهاردة من المناظر دي، لحظات إن شاء الله تكون ممتعة مع رسم تفاصيل هذا المنظر الرائع البسيط. منظر سهل وبسيط وبضربات بسيطة بيظهر معانا المنظر بشكل سريع ورائع. السماء بدأناها، مساحة السماء وكيفية دمج الألوان. بدأنا بلون أزرق داكن شوية. الأزرق اللي بدأنا بيه ده عبارة عن أزرق وعليه أحمر، وطبعا بنحط اللون الأبيض بدرجات متفاوتة. كل ما حبينا نفتح اللون بنزود الأبيض، وعملنا درجة أخرى من الأزرق قللنا فيها الأحمر وادينا بلون فاتح شوية. والآن بندي اللون الكشميري في الأفق البعيد، وتدمج السماء بشكل بسيط كما نرى. هكذا كل الألوان في بعضها. طبعا مش مهتمين بالجزئية دي لأن هيكون فيها سحاب. شايفين حتة الإسفنجة دي؟ اللي أنا بعمله بمسح مكان السحابة علشان لما ندي الأبيض اللي هنرسم بيه السحابة لا يندمج مع ألوان السماء وهي لسه طرية. أنا بمسح المكان، مش بدي أبيض الآن، مش بدي أبيض. أنا بمسح بس مكان السحابة على أرضية اللوحة الأصلية اللون الأبيض. وهبدأ أرسم الآن بالأبيض أهو، فتظهر السحابة مضيئة بشكل سريع ولا تندمج الألوان مع اللون الأبيض. وبندي مجسم السحابة ناحية الإضاءة. مقدمة كل جزئية أو كل كتلة من السحب اللي عملناها بندي في المقدمة باللون الأبيض هكذا ليظهر المجسم بالنسبة للسحابة، تبدو وكأنها مجسمة كما نشاهد الآن. وضعنا بقع ضوئية في كتل السحاب، وهندمج البقع دي يمين وشمال لتظهر الإضاءة في المنتصف، وتقل الإضاءة كلما خرجنا في أطراف السحابة. لاحظ معايا، وخاصة القطعتين السحاب لوحدهم. أما الكتلة الكبيرة اللي أنا شغال فيها حاليا فيها المقدمة بتاعت كل كتلة باللون الأبيض المضيء، ومحافظين على الظل في الخلف ليظهر المجسم وتجسيم السحاب بهذا الشكل الذي نراه. شفت؟ باخد من الإضاءة اللي أنا وضعتها في الوسط وبوزع. هنا الأطراف بنزودها إضاءة أيضا، السحابة العرضية دي هكذا. شفت البقعة الضوئية دي بوزعها ازاي؟ سبتها لما جفت الألوان شوية حتى نتمكن من دمج الألوان بهذه النعومة التي نراها. أما البيت، قصة البيت ورسم البيوت، يعني رسمنا البيوت كتير، ودائما بنبدأ بالأماكن المظللة في البيت زي ما احنا شايفين، وبعد كده بنملأ المساحات الجدارية بتاعت البيت، وبناخد من جسور الظل اللي احنا وضعناها لتبدو هذه الأماكن عميقة بهذا الشكل، وتعتبر جسور ظل فاصلة بين أركان البيت وبين كل دايرة
وضعناه دايرة الجدران. السقف واخد دوائر مغلقة سواء للمجسم أو المسطح الكبير، والحائط كل حائط يعتبر دايرة مغلقة. بنملأ هذه الدوائر بألوانها المناسبة. وطبعا جسور الظل الفاصلة بين الدوائر وبعضها عملت التباين اللي احنا شايفينه ده. رسم تفاصيل الشبابيك والأبواب وبعض الملامح في البيت بهذا الشكل. وهنا أيضا، وهقترب بالكاميرا معاك واحنا بنشوف وضع الإضاءة في هذه النوافذ الزجاجية بشكل سريع. وهنا سلم، هنا سلم اهو على منصة البيت اللي هيكون جزء كبير منها في المية. شفت النوافذ الزجاجية بدأنا نرسمها بهذا الشكل السريع هكذا. ومجسم السقف في مواجهة الإضاءة خد الشكل المضيء شوية. حوالين البيت الأشجار والنخيل والنباتات حددنا باللون الغامق، اللون الزيتي، وبدأنا ندي أطراف الأشجار بهذه الضربات بالراحة واحدة واحدة كده، وندي أغصان الشجر وأطراف الشجر بعد ما حددنا البيت ليكون فاصل واضح جدا بين المساحة الخضرية وخطوط البيت الخارجية. وهنا كتلة نباتية أمام البيت هتظهر معانا بشكل رائع في الآخر. تابعوا معايا ولاحظوا. الأطراف بنفتح اللون شوية، اللون الأخضر، ونبدأ ندي أطراف النباتات وأغصان النباتات بهذا الشكل وإحنا نازلين على الجزء الغامق المظلل، فتندمج الألوان بهذه الضربات. وبعض أوراق النخيل البعيدة اللي عالية شوية عن بقية النباتات، وأيضا بنضع فيها بعض الإضاءة المناسبة. طبعا الأشياء البعيدة بيكون ملامحها وتفاصيلها ضعيفة، يعني ما بنهتمش بالتفاصيل بشكل كبير، مش باينة على بعد، ولكن ضربات إيحائية سريعة. هنا في الطرف ده مجموعة من النخل المائل ناحية المياه هكذا. هنرسم المياه من تحت بشكل سريع تحت النخيل ده، وبرضو المياه اللي تحت منصة البيت نفسها، جزء كبير من البيت في المية. هنشوف الكلام ده مع بعض إن شاء الله. المنصة مجسمة، المجسم مجسم ناحية الضوء ومجسم آخر ناحية الظل. شوف المياه باللون الأزرق الداكن واللون الأزرق الفاتح شوية، وهنبدأ ندمج الألوان واحنا طالعين ليم الشط كده. الألوان بتفتح واحدة واحدة، بندي لون، بنرسم المية بلون مبدئي، ولكن بنراعي أيضا بشكل مبدئي الضوء والظل في المياه. شفت ناحية الشط المياه مضيئة شوية، زودنا الأبيض، وأيضا في البعد هنا
خط الأفق وفي إضاءة في الوسط. دي مساحة المياه بشكل مبدئي، فيها ملامح وتفاصيل هنشوفها حالا إن شاء الله. ظل في العمق، وفي الأطراف كانت المية بفتح. تحت المنصة عملنا ظل في المية، في ظل المنصة في المية. أما خلفية المنصة باللون الأزرق الفاتح، السماوي الفاتح هكذا، والظاهر أيضا من تحت المنصة الضوء، علشان بعد كده لما ندي الأعمدة باللون الأسمر بشكل سريع هتبان بشكل واقعي جدا المنصة وهي في المية. ولكن مهم جدا إن أنت تظلل تحت المنصة بالنسبة للمية، والتظليل من جنس اللون، لون أزرق داكن شوية. بدأنا ندي ضربات وكأنها اهتزازات المياه والأمواج، وهنرجع تاني باللون الفاتح ياخد أبيض شوية اللي هي الإضاءة، وندي أيضا ضربات عرضية كده وكأنها يعني اهتزازات المياه البعيدة والأمواج من بعد. الآن بعد ما ادينا المساحة بشكل مبدئي بألوان مبدئية، الآن بنرسم التفاصيل. دايما بندي لون مبدئي للمساحة ككل، وبنرجع ندي التفاصيل على مهلنا واحدة واحدة. وكما قلنا دائما تفاصيل يعني ظل وضوء. شفت الظل اللي هنديه في المياه القريبة دي بلون أزرق داكن أكتر شوية، وبندي الآن بنأسس للأمواج اللي لسه هنرسمها. يعني طبعا أمواج ورا بعضها بشكل عشوائي، مياه مهتزة بشكل كبير، وكل هزة من هزات المياه المياه بترتفع وبتنخفض فبتشكل ظلال وأضواء. احنا بندي الظلال الآن، وإن شاء الله حالا هندي الأضواء. طبعا المياه مهتزة جدا. لو انت عايز ترسم المياه راسية ما فيهاش الاهتزازات، أيضا هتخلي الضربات دي على وضعها كده، مش هتدي إضاءة، وكأنها يعني أرضية البحر باينة، وبيكون فيها أماكن عميقة، وأماكن زي حفر كده في المية، وأيضا الشعب المرجانية، فبتظهر بهذا الشكل. ولكن احنا مش هنخليها كده، احنا هنبدأ نرسم أضواء. أسسنا للأمواج بهذه الظلال، والآن بدأت مرحلة الأضواء. هنصرخ بضوءنا واحدة واحدة كده، ونعلي الأضواء واحدة واحدة لحد ما نوصل للمعة النهائية في بعض الأماكن، في بعض البقع على الأمواج من فوق كده. تابعوا معايا وهتظهر بشكل رائع في النهاية. الآن بندي وبنرسم ملامح المياه بعد أن ملأنا المساحة بلون مبدئي، ودي طريقة رائعة في الرسم، بتسهل عليك. ودايما أنا بحكي في الموضوع ده، ودايما لو اللي متابعني بتكلم وبقول الجزئية دي دايما. ندي المساحات بلون مبدئي، وبعد كده بالتفاصيل زي ما احنا شايفين على مهلنا كده نبين الأضواء والظلال. بندي ضوء ونرجع ناخد من الضوء نوزع
أهم شيء تكون واخد بالك من اتجاهات الأمواج نفسها. وإحنا أسسنا لها أصلا باللون الغامق في البداية. الآن بندي الأضواء اللي إحنا مأسسين لها أصلا، فبيكون الأمر سهل. الضربات المبدئية هي اللي لازم تكون واخد بالك كويس وإنت بترسمها، وتلاحظ إن الإضاءة في بقع معينة الشمس متلألئة على المية، لألأة المية وانعكاس الشمس عليها في بعض البقع على مسطح المياه، مش في كل الأمواج يعني هنزود الإضاءة بالأبيض بهذا الشكل، ولكن في مساحات معينة أو في بقع معينة اللي هي إيه، اللي فيها لألأة الشمس. اتجاهات الأمواج مع بعضها متلاحقة مع بعضها، وبتيجي في بعض الأماكن الأمواج بتكون بشكل عشوائي. تلاحظ إن أنا كل ما بعدت، كل ما ابتعدنا، كل ما كانت الضربات أدق شوية بحجم صغير، وأيضا الإضاءة مش عالية بشكل عالي. وكل ما اقتربنا كانت الضربات بشكل كبير والإضاءة والألوان واضحة. ناحية الشط هناك بنفتح الألوان شوية، وخدت اللون التركوازي، اللون الأخضر التركوازي، ألوان المياه الرائعة اللي احنا بنشوفها في الحقيقة. أصدقائي الكرام، كل التحية والتقدير لكم، بارك الله فيكم وحفظكم. بفكركم بالإعجاب دعما لهذا المجهود. ألوان المياه، تعالوا أفكركم تاني بدأنا إزاي. بدأنا باللون الداكن جدا في القريب، وبعد كده فتحنا اللون الأزرق، ووضعنا اللون السماوي الفاتح بعد كده درجة درجة ورا درجة، وفتحنا أكتر لناحية الشاطئ ودمجنا الألوان، فظهرت الألوان بشكل مبدئي ولكن في ضوء وظل مبدئي. ورجعنا وضعنا الضربات باللون الغامق كأنها اهتزازات المياه، وعلى كل ضربة وضعنا باللون المضيء الفاتح، فظهرت المية بهذا الشكل. لاحظ هذه الخطوات هتريحك جدا في رسم المياه ومساحة المياه. الآن بنرسم الرملة بشكل سريع. طبعا النباتات بنعمل لها ظلال على الرملة، ظلال مناسبة. وطبعا الجزئية اللي أنا شغال فيها حاليا دي اللي هي المنطقة المبللة، المية لما بتطلع مع الموجة كده راحة جاية بتكون في جزء مبلل على الشاطئ، والجزء المبلل على الشاطئ ده بيكون عاكس، لسه مبلل، فبيكون زي مرآة كده بتعكس الأشياء من فوق بهذا الشكل يعني، ولكن انعكاس مش واضح بشكل كبير. بتظهر هذه الانعكاسات بضربات رأسية، وبعد كده باللون الأبيض هندي ضربات أفقية، فهتبدو وكأنها لمعة المنطقة اهي. شفت الضربات الرأسية دي؟ وهنزود الإضاءة في بعض الأماكن، انعكاس البيت والأشجار اللي فوق دي والسماء، وبضربات عرضية هكذا، فتبدو وكأنها إيه، لامعة، نتيجة أن المياه يعني إيه، بللتها هكذا. وطبعا الأمواج سريعا
ونبدأ ناخد من الألسنة دي يمين وشمال هكذا اهتزازات المياه ناحية الشاطئ. أما النخلة القريبة هنرسمها بشكل سريع وبضربات سريعة في هذه الجزئية باللون الداكن. أولا بنعطي أساس لكل ورقة من أو لكل جريدة من جريد النخل، والآخر بلون مضيء هندي الجريد القريب. تابعوا معايا ولاحظوا. بسرعة الجريد المظلل خلصناه، والجريد اللي هو القريب جدا اللي جاي اليمنا هنا بلون فيه الكشميري واللون الأصفر يعني واللون البني الفاتح. وضعنا الأوراق دي هكذا متأثرة بالإضاءة بالنسبة للأوراق اللي في المواجهة القريبة. وأيضا النباتات، الكتلة النباتات اللي تحت دي هتظهر بضربات سريعة، وهقترب بالكاميرا معاكم وهنشوف الكلام ده. ودي طبعا كانت اللمسات النهائية لمنظر النهاردة. كان منظر سريع، يا رب نكون استفدنا واستمتعنا في هذه اللحظات، وأضفنا لكم يعني فكر جديد ومعلومات جديدة في الرسم. وختما لا أنسى الدعاء للجميع بالتوفيق والنجاح وسعادة الدنيا والآخرة، كما يعني أدعو الله تبارك وتعالى أن يكتب لكم الخير حيث كان وأينما كان. اللهم آمين يا رب العالمين. وبفكركم في النهاية بالإعجاب دعما لنا كي ينتشر الخير على أيديكم. بارك الله فيكم وحفظكم، وعلى أمل لقاء بكم منظر جديد وأجواء جديدة. لكم مني أطيب المنى وأسمى الدعوات، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.